قديم قاعد ترسلي لهم بضاعة. أوين ما مرقوا يتكلموا. ها، الأوين كلهم تعبتين في التيك توك. تو بعدين انت اليومين ده شغلنا معاكي في التيك توك زي ده بس. والله العظيم جميلة، تاني أنا ما بسكت ليكي. معاكي في التيك توك كده، انت افتحي بي بالشاي وانا نودي عيالي المدرسة، وانت بس انت ما عندك موضوع. انت كان في سريرك بالليل ذاته مستعدة تفتحي ال live، بانه بيتك كله ملكلك. ما عندك بيت حقيقي، بيتك ملكلك. زول كان عنده بيت حقيقي ما بفتح live من الصباح وبقعد تاني يوم صباحا. ها، بانه بيتك ملكلك. هاي انت دي ممكن كان في سريرك حسي بعد شوي ذلك تفتحي live، افتحي. وانا طبعا زولة عندي بيت، ما بقدر بساهر معاكي في اللايفات، لكن الصباح، والصباح ذاته افتحي زمن شراب الشاي، بانه انت ممكن شاي ذاته ما قاعد تسوي الصباح، صباح شاي ذاته ما قاعد تعملي. افتحي زمن شراب الشاي، انا بشرب عيالي الشاي وبفطرهم وبوديهم المدارس وبجي بعمل لهم اكل وبنظف محلي وبجي نبدا معاكي، بانه انا زوله مسؤولة وعندي بيت وعندي اطفال، ما ممكن ابيع عيالي بالتيك توك. ما زيك انت من الصباح ماسكه وتقول اوين ديل، قال بجوا بقعدوا في live ده من الصباح بيقيلوا هنا. ها، نمن قال بيقيلوا، اوين بيقيلوا، لكن شغالين في شغلهم. انت قايلهم اوين قاعدين لك انت فوق متعلقين. ده واحدة خلاص خلت بيتها ولا خلت، انت اللي خليتي شغلك من الصباح، انت اللي خليتي شغلك. ها، لا تقومي حمام ذاته ما قاعد تمشي، بس قاعدة في الكرسي لاصقه، تقول موصله خرطوش بيتهت وتقولي قاعدة في كرسي كده بس زي ده. تجي تمرق الاوين دي كلهم انت بس. قال المرة وانت لميتي مع الاوينيه وين حبيبتي؟ وانت ذاتك حسي ما التيك توك بس يومين ده سواكي مرة. انت زمان يوم ما نقال من بلد، لبس من بلد، زمان ده انا مشوكي بس عشان كان ما الله خليكي سمح. انت عندك نفسيات عشان عندك نقصي، الا بس اي فيديو نقال مبدل من بلد، شبشب من وين ما بعرف لك، لبسك كله مكلفة جميلة. لكن الناس قاعدين يجاملوك، والسوداني ده، الشعب السوداني ناس مجاملات. انت دي كان بيجاملوا فوقك لبسك المبدل. زول قاعد في بريطانيا بلبس لبس مبدل زينا، تيجي تقعدي تقولي قال اجايز بلجيكا. انت ما لمستي ناس ما سهلين، لمستي آت ناس ما سهلين حبيبتي. اوريكي تو تعرفي الطعم حق الاجايز ده كيف. الله يخلينا بقى جسنا ده يا رب العالمين، الله يخلينا بقى جسنا ده. تعرفي تو الاجايز ديل كيف، اجايز ديل تدوخي تو يدهم حلوة ولا ما حلوه. زمان خليناكي، زمان خليناكي، لكن والله المرة دي ما اخليكي، انا كده ما اخليكي. يا جميلة، رئيس بلجيكا هنا بالنيابة ست متاجرات لي شلابات وشلابين ليه عجايز بتاع بلجيكا. انت مرة كبير وعجوز في بلجيكا، يبقى لا كده تقول عجوزة بتاع 40 سنة. تسلم والله من ذوقك يا جميلة. شفتي، شفتي ضرتي دي كمان، ضرتي بك نيالة كمان من زوجك، بانه ردمت لها ام يار. يا بنت نيالة كانت تسمعيني، ردمت لها ام يار. شوفي عليك الله، شوفي الاوين ديل، انا ما قاعد نمشي لهم في live هم ذاته. هنا بالنيابة ست متاجرات لي شلابات وشلابين ليه عجايز بتاع بلجيكا. اسمعوا. مرة كبير وعجوز في بلجيكا، يبقى لا كده تقول عجوزة بتاع 40 سنة. شوفي، ما قولي ام يار، انت ما قولي هدى وقولي ام يار يا جميلة.